نحبوا نسالوا شنو احوالك، لاباس؟ توحشناك. الحمد لله، الحمد لله، انا عايشين كما العباد الناس الكل. لاباس؟ قاعد تتبع في الكوره؟ بالطبيعه، نهار الكره في دمنا تجري هذيك وانا نتبعوا équipe nationale ونتبعوا الفرق زاد التونسيه، والحمد لله، ان شاء الله نشوفوا ديما حسن الاحسن ان شاء الله في الكره التونسيه. اليوم الاحباء نتاعك ديما يحبوك، ديما يسالوا عليك. علاش غبت؟ علاش بعدت علينا شويه؟ ما نسمعوكش تحكي، ما نراوش فيك. لا لا، بطبيعتي انا ما نحبش نحكي وكل شيء واحد. انا نحب نخدم sur terrain، والحمد لله توا انا شاد توا 2010 équipe nationale و 2007 زاد adjoint معاهم، وان شاء الله نشوفوا نحاولوا باش نكونوا فريق باهي وجوارات باهيين، وان شاء الله نعاونوهم على باش يتالقوا في المستقبل ان شاء الله. qualité نتاع الملاعبيه خير مقارنة بال génération نتاعك، ولا génération نتاعك ما تعودش الجودة نتاع الملاعبيه؟ لا لا، ولا موجودين الملاعبيه موجودين، اما يلزم الناس تعرف تتفرج، تعطي عندها عين يعني في الملاعبيه. وتونس يعني ولاده، يعني ما نتصورش كان ما نفعش فما ملاعبيه في تونس، موجودين برشا في تونس. ما معناش مهاجمين، نفتقروا المهاجمين. فرق قاعدة تشري من برا، الجودة نتاعك وال touche نتاعك ما عادش عندنا يظهر. نحاول نرجع وكهو. مازلت شفت كون؟ بالطبيعه، الحمد لله، ديما انا نلعبوا مع القدماء، نلعبوا مع قدماء المنتخب، قدماء الترجي bon ما عادش ال rythme نتاع قبل، ما زال فما اللمسة ما زالت موجودة شوي. الترجي شنو احوالها؟ تتبع فيها؟ لاباس لاباس بالطبيعه، شنو ديما نتبعوا احنا في الترجي الرياضي، ديما نتبع وفي الفريق نتاعنا، ان شاء الله ديما من حسن الى احسن ان شاء الله. هو قاعد يتحسن طبعا طارق ثابت، ان شاء الله من هنا قدام نشوفوا ترجي اخر ان شاء الله. تواصلتش معاه؟ حكيتش معاه؟ شنو رايك في الترجي تو بلوك طارق ثابت؟ لا لا، طارق صاحبي، يعني طارق ولد بلادي، طارق كل شيء، نحكوا في كل شيء الى الكوره، يعني مهم نتاعو هو، فهمتني؟ ربي يوفقه ان شاء الله وهو يخدم على روحه، وان شاء الله نشوفوه من احسن الناس ان شاء الله. منتخب، اعطيني كلمة على المنتخب اللي ترى فيه بعينك انت مش عيني انا، جاي Coupe d'Afrique تو. عندنا ملاعبيه باهيين في الخارج، ان شاء الله يعني يكونوا في المستوى، يعني يحسوا على المريوله اللي لابسينه، وان شاء الله نشوفوا المنتخب يعني من احسن لاحسن مع سي جلال القادري. وظهر لي poule يعني ما هي صعيبة باش نترشحوا احنا سواء Coupe d'Afrique ولا Coupe du monde ان شاء الله. يعني بالعزيمه وبالخدمه ان شاء الله نشوفوا منتخب يمشي لبعيد ان شاء الله. اخر حاجه، شنو اللي عنده عيادي حتى مهاجم ما عنده منها؟ كيفاش؟ شنو اللي عنده عيادي كي كان في تومبكو يكور حتى مهاجم ما عنده حتى منها؟ لا لا، تبارك الله، موجودين الملاعبيه موجودين وما نجمش نقيم لك روحي انا، فهمتني؟ اقوى حاجة في عيادي في ال terrain، اقوى حاجة يعملها واقوى حاجة ما يعرفها كان هو. اقوى حاجة نحب الربح وكهو، ديما نحب الربح وكهو. في الكوره، في الكوره، في les appels، في الاهداف. السلام عليكم خويا، ça va؟ لاباس؟ بالطبيعة قبل أنا كيف كنت نكور ديما يعني نحب الانتصارات، أما أكثر حاجة نحب نفرح كل الجمهور اللي فوق غاديك، يلزم يتمتع هكا على الأقل، مش يشوف البونتوات بركة، يشوف لقطات باهيين، يشوف كرة باهية، وهذاك هو. وكان ثم يعني ملاعبيه كبار وقتها في ال période نتاعي انا، فما des joueurs اللي يفرجوك في الكوره، كيما مثلا اسكندر السويح، زبير بيا، برشا ملاعبيه، فهمتني؟ خاص اسمه فوزي الرويسي، عادل السليمي، صابر البوالي، هذوما كلهم صحابي وكل شيء واحد، نعرف ال qualité نتاعهم ونعرف اللي وقت اللي كنا نلعبوا contre بعضنا يعني كانت الفرجة تكون مضمونه. جمهور الترجي؟ احلى جمهور بالطبيعه، محبة كبيرة مع جمهور الترجي، عياد الحمروني يعني يحبوني برشا، مش كانت جمهور الترجي، يعني حتى جمهور تونس الكلية، فهمتني؟ الحمد لله محبة الناس. تو انا عندي قداش نمشي ل Parc Le Club، نمشي لسوسه، نمشي لاي بلاصه، يعني نكون ترحاب كبير برشا، والحمد لله الحق.